عمبالك اللي تغيضك، راني نشوف رجال ال but تاعهم طفله طفله. يا سبحان الله، تصيب دراري يبقاو دراري، ماشي حابين يولوا رجال. يكحل على راجل، يبكي حتى للزوج تاع الصباح في المخده: الله يسترك، مانيش قادر نعيش بلا بيك. وش بيك خو؟ بين لها الضعف تاعك، راح تزيد تعفس عليك، وراهي تجري مور واحد واعر عليك من جهة واحدة اخرى، وحده ما على بالها بك. يا ولد، البنات مديورين باش يحوسوا على ال meilleur ليهم، المخير ليهم. هادو لك تصيبهم برا، الماكياج، يعرقوا في التيك توك، يحوسوا على ال meilleur اللي capable يكونوا معاه. مالا انت حوس تكون ال meilleur كاع واش تقدر. الطفلة ما راهي رايحة دير والو باش تجيب راجل، لا، راهي رايحة هي تزين، تبين روحها. صح، انت لازم دير، لازم تطغى، démarrer من ال zéro. حنا الرجال نزيدو بلاش، نزيدو ما عندنا والو. راك رايح تجابه كاع رجال باش تلحق لوين راك حاب. حوس تكون خير من واش كنت انت من قبل. وتاخذ راي، اول حاجة تبدا بها هي جهاد النفس. بكري الجهاد تاع الصح كان في الحرب، كانت الناس جاهد في الحرب. دوكا ما كاش حرب، صح كاين جهاد، جهاد النفس. وفي هذا الزمان اذا راك قادر تجاهد نفسك، راك dépassيت بزاف رجال، راك طلعت الفوق كاع، راك تحسب روحك وحدك. même les jeunes اللي طالعين دوكا 16 17 سنه، même حتى ل 25 سنه، 26، même اذا راك retard، دير but وروح ليه، وراك راح تلاقى بزاف نساء، راح تلاقى بزاف بنات. وصدقني البنات في l'âge هذا صغير dos d'âne ات برك. دير في بالك، قد ما développيت روحك، وليت تعرف تهدر، زدت في الثقافة تاعك، قد ما طلعت corps مليح، قد ما راك رايح تولي تشوف الدنيا بطريقة واحدة اخرى كاع. عمبالك باللي رانا في الزمان ومعمر الجهل، الجهل راهو بزاف. développer روحك شويه، تولي هارب على بزاف ناس. مانيش ندير لك هكا باش t'abonner ني ولا، انا ما عندي ما ندير بك ياك، لاني قلبي وراح نلحق لك هذا ال message وين ما راك لوجه الله.